السلام عليكم شيرات، كي راكم دايرين؟ j'espère كاع راكم غاية. بغيت ندير معكم هاد ال vlog في la plage تاع Saint-Raphaël في la Côte d'Azur، وتشوفوا يعني كاين الناس اللي ما يعرفوش هاد les places، بالك ça peut donner envie pour plus tard. Voilà، كيما راكم تشوفوا انا هاد البلاصة tellement اللي عجبتني بزاف، ça fait des années راني نجي لها. Voilà، كاين plusieurs plages منا، والحاجة aussi اللي عجبتني مين مسيبارين بهاد الحجر كبار هكا، بهاد les rochers. Voilà، كيما راكم تشوفوا كل واحد قاعد tranquille، ما كان اللي يشوف في الاخر، ما كان اللي يخزر في الاخر. Voilà، يعني الدنيا tranquille، كاين les jeunes، كاين les jeunes filles، كاع les âges كاينين، mais تا واحد ما ديها في الاخر. الناس عايشه la vie تاعها، العكس تاعنا تاع في البلاد، راكم عارفين الدنيا واحد يشوف في الاخر. الانسان ما يقدش يروح en famille la plage، ما يقدر يدير حتى حاجة en famille، c'est malheureux والله العظيم. الله، هنا الحاجة اللي تعجبني في الكور، يجوا exprès باش يبحروا يتبرونزاو ويديروا une petite sieste. حنا العرب الله يستر، مين نجو ما نجوش نبرونزو، ما نجوش نبحروا، نجو باش نتخزروا ونجو باش نديرونجو الناس. Voilà، كيما راكم تشوفوا الدنيا راهي هانيه tranquille. Voilà، ما كان مشاكل، ما كان حتى شي حاجة. سمحوا لي على كاين واحد الاخر، الناس راهم bikini، c'est normal، رانا في l'Europe، même في البلاد يا c'est encore pire. على هكا الناس ثاني ولات هكا. انا بغيت غير نوري لكم باللي كاين des places شابين، وهاد la place اللي راني نوريها لكم de façon dans le Var في la Côte d'Azur، c'est la meilleure place نتاع c'est parce que c'est de la Méditerranée. هنا ما راناش بعاد على الطليان، وهاد البلاصة هادي جاية كيما كان، ما راناش بعاد على Cannes aussi، ما راناش بعاد على كان. حطه شابه اللي عنده الصغار يبحروا. هنا c'est pas profond، هنا c'est on dirait une piscine كيما راكم تشوفوا حتى لهيه. انا راني كاريه في هاد ال bâtiment لهنا، je sais pas غادي je vais zoomer un petit peu عاد لا يبان هاد ال bâtiment لهنا. Voilà، اليوم بدلنا la plage، قلنا نجو لهنا c'est mieux parce que normalement انا راني كاريه لتحت، c'est à Fréjus، وهنا قدامها Saint-Raphaël. علاش قلت لكم هاد البلاصة هادي زاهيه، واحد ما يضيقش فيها، c'est ال centre-ville. نروح لكم شوية من جهة centre-ville وتشوفوا، يعني والله لا حاجة انا تعجبني. نكمل لكم تاني على البلاد. في البلاد واحد ما ولاش يروح en famille للبحر، parce que ما يطلقوا مرا براجلها، ما يطلقوا حتى واحد، ما يخلوه tranquille. علاش ما وليناش نبغوا نهودوا الصيف؟ انا de toute façon الصيف ça fait des années ما هودش في الصيف، بالك من 2009 ولا من 2008، من 2009 ما هودش في الصيف. Centre-ville واحد يبغي يتقهوى، يبغي ياكل des glaces et tout، c'est joli. Voilà، البحر راني نقول لكم راه وهنا il fait chaud، surtout هاد الايامات راهي la canicule، وكاين واحد الغابات نحرقو شوية، راه الحمان تاع بصح، راه الحمان بزاف كاع. هاد les résidences شابين، انا كريت كيما هكا كيما في هادو صح لتحت شوية. دوك ندير لكم واحد ال vlog ونوري لكم وين كريت، نقول لكم même le nom تاع الاخر نتاع ال bâtiment Le Capitole. de Fréjus. راكو تشوفوا راني نتمشى وحدي، ما كان لي embêter الاخر، ما كان لي déranger الاخر، دنيا عاديه، عندهم un but جاو له شبعانين، ماشي كيما حنا. و c'est malheureux والله العظيم، ولينا ما الناس ما ولاش تقد تبحر هكا en famille، ما ولاو يقدروا يديروا حتى حاجه en famille، ما ولاوش يبغوا كاع يروحوا، parce que يروحوا يعيشوا في الدبزه، يعيشوا في المشاكل. ها شوفوا، ها كاين les jeunes راكو تشوفوا راهم راقدين داك شبعانين هاد الصوالح et tout، راهم راقدين tranquille. كاين les filles aussi، و les filles نصهم راهم عرايا، ما كاش كاع اللي يشوف فيهم. حنا الله يستر ملي نجمعوا في البحر، هي واحد يشوف في الاخر، يجوا قلت لك باش يديروا scanner en fait، ماشي باش يبحروا ويحوسوا. Voilà، كاين des cafés، كاين des restaurants، y a beaucoup de trucs. هنا c'est une plage privée là. هاد البلاصه تشبه بزاف الكان. انا كي نروح الكان ونجي لهنا j'ai l'impression que pareil في البحر، même في les plages privées، غيشه ولا كان شويه جايه كبيره عليها. وهذا منا c'est le centre-ville تاعها، منا ندخلو c'est le centre-ville، كاين des magasins، كاين des restaurants، كاين بزاف صوالح. ومنا يديروا تاني ال marché، ال centre-ville تاعها aussi شباب لداخل، لا كيما راكم تشوفوا. ومنا bord de mer. شوفوا هاد la petite plage aussi، ça fait joli منا. La petite plage هادي on dirait une piscine. وهذا le petit bus pour les touristes. والله لا خرجت بلا دراهم، بغيت ناكل غير une glace، خرجت لا صدت صدام لا والو. Pardon, pardon. Voilà هذا le petit bus pour les touristes. والهيتا يديروا la navette اللي بغا يحوس par bateau. نطلعوا هنا ونشوفوا الهيل تحتا، الهيل تحتا c'est la navette اللي بغا يحوس et tout. Attends نضرب بكم دوره معليش. Voilà هادي l'église تاعهم، هادي l'église تاع Saint-Raphaël المشهوره هادي. وهنا هنا le port، راهم بزاف les Allemands، les Italiens اللي راهم بزاف لهنا، les Algériens aussi لقيتهم بزاف لهنا، parce que من ما كان ما هودوش للبلاد، alors كاع جاو la Côte d'Azur، parce que هي la meilleure endroit في فرنسا، mieux que Montpellier هادوك جوايه. هادو نتاع la navette، هادو تاع التحواس، هاد les bateaux. Voilà، كما راكم تشوفوا، انا غير بغيت نضرب معكم دوره نوري لكم، parce que كاين ناس ما يعرفوش هاد البلايص. هاد العام راه الغاشي بزاف، parce que الناس كاع قعدوا en France. Voilà، من هاد النظرة الشابة mes abonnés، من هاد النظرة الشابة شنو نقول لكم، j'espère عجبكم هاد ال vlog. شوفوا الدنيا اللي عايشه، شوفوا حوشي انا. J'espère يكون عجبكم هاد ال vlog. ايوا ما تنساوش الا عجبكم قولوا لي في les commentaires، و les nouveaux la première fois يشوفوا la vidéo قول لهم مرحبا بكم عندي في القناة. ما تنساوش ديروا abonner وتشتركوا في القناة، تلايكوا la vidéo الا عجبتكم bien sûr. غادي يحرقوا هادو بصح وين غادي يروحوا ما على باليش، راه يفهم فيهم. Voilà، هيا هذه هي الشيرات، بلاصة شابه بزاف، ما نقدش نزيد نهضر. وهادو الحراقه بصح ما على باليش وين باغيين يمشوا. allez بسلامه، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو واحد اخرى. كاينين les vidéos، غير ديروا abonner ولايكوا la vidéo، ونتلاقاو في ال commentaire ان شاء الله. Allez بسلامه عليكم.